برنس، الطلب صار جاهز حبيبي. حيا الله ولد عمي. اليوم احنا مقابل جامع علي الياسين بالقلعة، جينا على هاي الشباب المكافحة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، هلا برنسو. شلونك هلا حبيبي؟ بالغالي، حياك. شو تقدمون انتم اليوم هنا؟ عندنا شرابة بانواعها، عندنا طبيعي وعندنا الوان. يعني الطبيعي موز، فراوله، بطيخ، ليمون وبرتقال، ميلك شيك، slush، هذين كلهن الطبيعيات نقدمهن. موطا عندكم؟ موجود موطا وعندنا ازبري. ازبري. ازبري انواع، علج، ليمون، خوخ، كنافه. مستقبلا يعني ان شاء الله ماشي، بعد اسبوع ان شاء الله احنا مفتحيها، لان هسه شوي علينا load وما نلحق. راح اسوي لك شربت على ذوقي راقي. امر. يلا. امر برنسو. طبعا عندكم طبيعي ونكهات، مو صحيح؟ اي طبعا، عندنا حتى يعني نكهات استوائيه باطعام، يعني حسب الزبون اللي يريده. توت احمر عندي، بطيخ احمر. هاي نكهة البطيخ، مو صحيح؟ اي، البطيخ الاحمر. هنا نكهة التوت الاحمر. برنس، الطلب صار جاهز حبيبي. هذا موز فراوله. ليش بهذا ال glass؟ هذا رايح سفري، اللي يريد سفري انطيه سفري. داخل القلعة عندك موجود سفري. وجربنا عند العصير. عاشت ايدك. وجربنا عند الموطا، الطعم خرافي، وللأمانة الطعم كان كلش طيب.